طويلة يا شباب، كنت ماشي بهالارض اليوم لقيت لكم خبيزات على الاول. عاد قلت شو بدي اعمل؟ بدي اطبخ لكم اياها. طلعوا الصلاة على النبي، طلع طلع طلع. بس بتمسكها هيك وبتشيلها هيك، ليك محلاها. شوفوا لي، اللهم صل على النبي. بس بتمسكها هيك، بتدور على جزرة لهذه، بتمسكها هيك وبتشيلها هيك. طلع، اللهم صل على النبي. شوفوا لي، اللهم صل على النبي. بنحط هون، بنشغل نار. هذه الحطب اللي بنطالع من العنب بنشتغله، بندقه وبنعمله مرة ثانية. بنطقن هيك وبنحط بالموقدة. سخن الابريق. لبين ما سخن الابريق بدي اجهز بصلتين كوني فاضي وفاضح. بنغسلن شوي هيك، معلش بنغسل دقيقتنا شوي. والله فينا نفرمن فوق الفخار. هلا هدولي بس طلشوا بنشتغل. هذا السميك بنشيله هيك، شفتوه محلو؟ بيزاتي نضاف، تعال شوف ما انضفين، بس مع ذلك رح غسلين. طلعوا، اللهم صل على النبي. شوفوا لي، اللهم صل على النبي. راح نزت الدجاجات. شوفوا لي دجاجاتي، اللهم صل على النبي، شو بياكلوا. هيك بده يكون الابريق، لا ساخن كتير ولا غليان. هلا بنشيل، بنحط الفخارة على السريع. بسم الله الرحمن الرحيم. ما سخنت الفخارة ليك انا بحط سكر هالقد، طلعوا عشان ما تقولوا بحط سكر كتير، بس انه ينكسر هيك حلاوته. مساعد المصور جيب لنا الزيت. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد ما سخنت الفخارة بنحط الزيتات. بعد ما سخن الزيت بننزل نخليه هيك نص استواء، بس بنفرم لنا قرن فليفلي فوقاتي. الخبازي اللي شوفيه طلع طالب الجامعة على كلها. بنلم كل هالوسخ، انا نخليه لانه بنحافظ على نظافة الارض. والله اليوم جو تاريخي عالمي، اللهم صل على سيدنا محمد. وين المصور؟ يا رجال زول بدنا نشتغل. هدول القرامي ما بنكبي، بنعمين هيك، بنصير نعريض، بنبلش نعريض هيك. هدول بنحطين اول شيء، ما بدنا نشيل ايدنا عن التحريك. ها هلق الورق هيك بنكبره، بدنا نصغره هيك. هلق بحطيه من عندي من هون، بحوش اذا نقصني شوي وبعمل، بس ابتركين بلا تحريك. بدي حركن هيك من تحت لفوق، انتبهوا على الخطوات وركزوا لي اهو. هلق الخبازه هادي اللي بده ياكلها فيك تحط لها هيك شوية ملح وقطره فليفله حره وتاكلها، بس انا راح اعلمكم اياها بالبرغل مثل ما كانت تعملنا اياها امي الله يرحمها. هاي المرحلة بعد 3 دقائق يعني بنحط الملحات اللي بدنا اياها. برغل برد ايه، ما تكتره شوي بكفي هيك. بنحركه. فليفله حارة يعني ما بكتر كثير، شوي. طب بحط كاسة مي، ابدا هني قطرة مي، لا انت بس تعملها حط لها معلقة برغل، بس انا بحبها كثير برغل، عرفت شلون؟ يعني قلل لبرغل بتطلع نكت ما بدها مي، اذا قللت يعني معلقتين برغل بلا مي، بس انا الان كترت لها برغل بحط لها شوية مي. هلا مغطين بنتركه. بجيب صحن وبجيب رخ خبز واحد، انا هيك بحبها، هي طريقتي طبعا. بنتف الخبز هيك قبل ما تستوي بدقيقة هيك. بعد ما نتفتن هيك، انا هاي طريقتي خاصة فيني، يعني انت فيك ما تعملها. وهاي تقريبا استويت، شايفة هيك. بحطين للخبزات وبقلبين هيك شوي، طيها دقيقة بس، دقيقة واحدة على السريع. ما سهل البصل، بس قشر اول وحدة هيك، حطن على سويد بعض، بتشيلها هيك بيطلعوا خالصات. شوف لي محلاها، شوف لي الخضار. وهلا اجى دور الطفضاي. بسم الله الرحمن الرحيم. دغري دغري بنفضي هون. شوف لي، وهذه طبختنا صارت جاهزة. كيف بناكلها؟ هيك الخبزات بنعملين هيك. بسم الله الرحمن الرحيم. تعال مساعد المصور، تعال. بسم الله. تعال. دقلي. بسم الله الرحمن بسم الرحيم. الله. نص دحبره يعني، مثل كانك عم تاكل منسف اردني. والله على الاول. يا الهي مع لذة. شباب ما بدي اوصيكم، كتر تعليقات، اللي بيحبني كتر تعليقات، تعليقات بترفع المقطع، بنشوفه اكثر عالم، تشوفوا كل الكرة الارضية. لايكات، شكرا لكم كثير كثير. اذا عجبك هذا الشغل اعملها مثل طريقتي بحياتك ما بتندم. شوفوا لي شباب هيك مع التزيين، الصلاة على النبي.